Ignite is an ongoing series of speedy presentations. They've ranged from building multi-person pogo sticks to hacking chocolate. Any topic that geeks hold dear. Each speaker gets only 5 minutes and 20 slides that auto-advance every 15 seconds. نحكي على مأساة نعيشها، مش contrôle ولا موت، الحكاية ما ضعف. أنا نوزن 50 كيلو، ربي يفضلهم لي. الضعف عنده ياسر مشاكل، برشا يعرفوا الحكاية هذوما، كيما نبراو من القريب بعد 15 يوم من العباد العادية والغاز والكفازات. امي تقول لي راس بنتي تشبه سكارليت جوهانسون، ما غالب ما نصدقهاش، معناها لا عندي تضاريس ولا حتى شيء. لا، من الحاجات اللي تخليني ضعيفة هو الجهاز العصبي نتاعي اللي تحركوا فيه les neurones. اما من الحاجات الاخرى اللي عبيد ثبت فيا اول ما تراني هي كرشي، ما نعرفش علاش، اما يقول لك فما امل كان كرشه كبيرة شوية تنجم تسمن، اما انا ما عنديش امل. En tout cas نخمم ياسر، هذاك علاش انا ضعيفه، اما اللي نلبسو يواتيني. Par contre نتهز ونتحط بسهولة تامه. D'ailleurs كيما تشوفوا امل طول جيت، voilà، تنجم تهزني بسهولة تامة، زاد نجم تهز وتحط بالعينين زاد بسهولة تامة، الحمد لله. من الحاجات قلنا اللي تخليني نضعف هو التخمام، surtout في بلاد كيف بلادنا، هي بلد ذو طابع خرائي. على غالب معناها ربي اختار يحطني هوني. Bon، ما تصورنيش ياسر خاطر نحك في راسي ياسر. نخمم ياسر في الخدمة، شنو باش نلبس غدوة، est-ce que باش نقابل le prince charmant تاعي ولا ما باش نقابلو. نخمم ياسر في حاجات زاد خارجة على النطاق، ما نخمم فيها من الكرم نتاعي، مثلا المواصلات، وسائل النقل العامة، تشعبيت في الكيران وفي المترو، السرقة، النشلة، التلهيم، الفازات. الله غالب، يعطيوني ربع حياتي ويخسروني كل يوم في ساعة نوم. أقربائي اللي كل ما تشوفني: يا شبيك ضعفت صح؟ ولا امي تقول لي عاش بنتي راه مش بالك باش تضرب الراجل. صحيح صحيح. انا غادي نعرف واش الفرماج اللي يحب الضعف. الموظفين نتاع النقل، الموظفين pardon نتاع الدولة، بلدية، وزارة، كل شيء، الناس الكل تقضي في دراج امورها واضحة، نقضي في ربع ساعة خاطر ثبتوا في ياسمين ولا ياسين، خاطر الهيئة ما تبينش ياسر. نسال، voilà، عرفتي كي مشيت نعمل في entretien قالت لي تعطيني carte d'identité باش نثبت فيك est-ce que عمرك vraiment 22 ولا لا. على غالب الغباء معناها je peux rien faire، مديت لها carte d'identité وقبلتني، حطتني في réception. Alors نسالي في الكار اللي يقطعوا ويريشوا بمعدل 70 عائلة في الساعه، بالحق معدل شبار على الاخر، ويشكوا في اللبان تقول حاطيني مودي في فمهم. نجي نتعدى بحذاها تقول تعدى تعدى بنتي تعدى بسيك ضعيفة. يا الطلاب اللي يجي يطلب في مترو كامل ياخذ لي نقل تعدى 5 دقايق بنتي باش تاكلني ما نعرفش بنتي normal. Alors اي voilà، انا ياسر نلقى صعوبة تامة كي نتعدى في ال passage. علاش؟ على خاطر في برشا عباد، surtout اللي يبيعوا في البوسات Orange، Télécom وكل شيء، تقول باش يعطي عليك يغتصبك، معناها ما plus بلاش وبعد يحط لك كان في activation. En tout cas انا عندي حلين: يا اما نمشي نعمل كورده في الصحراء في شجرة طلعت الله اعلم كيفاش، لا ماء لا دواء، ولا نرضى بالوضع اللي انا فيه، 50 كيلو اللي عندي. Donc انا قلت نرضى خاطر عارفه روحي لا باش نزيد لحد شيء، يلزمني نعيش. حاجة اخرى اللي l'apparence عندي انا vraiment مش مهمة ياسر، لا في العباد اللي تقابلني لا في روحي. المهم هنا اش عندك. Voilà، نحب نقول لكم راهو you look good، قصار، طويل، سمين، سمر، بيض، كحل، اللي يساعدكم you look good. المهم كونوا باهين هنايا. Voilà، merci beaucoup.